مقفول من عندهم مش من عندي. زعلان زعلان. صدقوا يا جماعه الحصار بيزعل، الحصار بيوجع القلب، ان انت تبقى متحاصر مش عارف تطلع ولا تخش. شفت الحصار بيزعل ازاي وبيقهر ازاي؟ تخلي بابنك مش لاقي لبن اطفال وبيموت في صدرك، بيموت وانت مش عارف تجيب له اكل، مش عارف تعمل حاجه وانت متحاصر بقالك سنتين وبتتقصف. هو ما استحملش كدبه انا كدبتها، قلت انه مقفول من عندهم مش مقفول من عندي، ما استحملهاش. الراجل اتجنن، الراجل اتعفرط. ما بالك احنا بنسمع كذبهم بقالنا سنتين، يقول لك ده مقفول من عندهم مش من عندنا، مقفول من عندهم مش من عندنا. ما استحملش الكذبه لثانيه واحده، ما استحملش الحصار وانه يتقفل عليه بقى بحته قفل معفن. ما بالك غزه بقى اللي مش عارفه هي هتطلع ولا لا. يقول لك الناس اللي عايشه هناك مش عارفين هم هيموتوا ولا هيعيشوا. افتحوا الحدود يا كدابين يا منافقين، افتحوا الحدود يا كدابين يا خونة، يا عار على مصر، يا عار على حرب 73. اها يا عم ولا تزعل.